السلام عليكم خوتي خواتاتي العزاز، كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كيف كتشوفوا اليوم جبت لكم جوج وصفات من وصفاتنا الزمان. واول وصفه يعني هي فعاله ومجربه، هي خاصه للكحه، الناس اللي كيعانوا من الكحه في هذه الايام ديال البرد. والوصفه الثانيه هي مفيده كذلك في هذا البرد، وكذلك حتى للناس اللي فيها الكحه واللي عنده البروده في الجسم، او اللي هي هاد الوصفه حتى هذه اللي كتصلح للبرد والكحه. يعني حنا ما كنستغناوش عليها في هذا البرد، يعني ضروري عندنا كنصيبوها بريق كل ليله ملي كنبغيو نعسو كنشربوه. ولكن بالنسبه لهاد الوصفه هذه، بالنسبه يعني المراه يعني اللي ولدت يعني نفيسه، راها مفيده ليها بزاف، مفيده ليها بزاف. ولكن المراه الحامل ممنوع انها تشرب هاد المكونات هادو، حيت هاد المكونات كلهم يعني كلهم مجهدين عليها. وكذلك الناس اللي كيستعملوا دواء ديال الطونسيون، يعني ما يشربوش هاد المكونات هادو هنا، حيت كلها سخونه. ودابا على بركه الله نخليكم باش نوريكم الطريقه كيفاش. بالنسبه للوصفه الاولى اللي هي خاصه للكحه، هذه راه مجربه مني انا شخصيا. كنهزو عندنا هنايا الخرقوم البلدي اولا الكركم. يعني خاصكم تمشيو للعطار، يعني تاخذوا عود وطحنوه، يعني طحنوه على يديكم، يعني ما تاخذوش مطحون من قبل. وهنايا القرفه حتى هي خذوها عود وطحنها لكم العطار قدامكم، يعني باش تكون المكونات كلها جديده. غادي ناخذوا معلقه ديال هاد الخرقوم البلدي اولا الكركم، نديروه في كاس ونضيفوا ليه تقريبا نص معلقه ديال القرفه، يعني غير معلقه صغيره هذه كيف كتشوفوا. وهنايا هذا عندي هنايا ما طايب مزيان كيف كتشوفوا. غادي نخويو عليه هكا صافي، نخليه نحركوه مزيان باش كيبان لكم بحال هكا مزيان، تندمجوا دوك المكونات صافي. وانتم وحاولوا تغطيوه يعني بحال هكا بشي طبيصيله، باش داك البخار يعني دوك، حيت كيكونوا فيها دوك الزيوت الطياره، يعني ما خاصهمش يمشيو، خاصهم يعني يبقاو في الوصفه ديالنا باش تبقى فيها المنافع. صافي كتخليوها يعني حتى كتدفى شويه، يعني باش تقدروا تشربوها. وهي من احسن تشربوها يعني الصباح على الريق كي تفيقوا تشربوا يعني كاس كبير ديال هاد الوصفه هذه. يعني كتخليو هاد الشيء غادي تصفى من بعد، كلشي غيتصفى لتحت وتشربوه على الريق. ويعني الفطور خليوه حتى تفوت شي ساعه تقريبا ديال المكانه، وديك الساعه وفطروا، يعني فطروا باش هكا الوصفه هذه دير المفعول ديالها. الثانيه اللي كيف قلت لكم ما كنستغناوش عليها في هذا البرد، اللي هي خاصه البرد اللي عنده البروده في الجسم ديالو، كذلك اللي كيعاني من الكحه. يعني في هذا البرد هذا الدواء هذا راه مفيد جدا. راه حنا ديما عندنا هذا البريق هذا كل ليله حنا راه يعني كنسخنوا ونشربوه. بالنسبه للمكونات عندنا هنا القرفه اللي دايره بحال هكا، حيت كاينه هذه وكاينه البلديه، من الاحسن خذوا هذه تقريبا جوجات بحال هكا. وهنايا عندنا هذا حرق السوس، غير جوج بحال هكا، تقريبا 2 دراهم، باش نقول لكم يعني باش تعرفوا 2 دراهم ديال هذه، وحتى هذه تكون 2 دراهم. هذا خضنجال حتى هو تقريبا قد الكميه. المهم خذوا 3 دراهم ديال خضنجال حتى هو. هذه وقيله يمكن كيقولوا ليها واش لسان الطير او بسيبيسه، ما عرفتش كيقولوا لها هذه. المهم وقيله انا كنظن انها لسان الطير بحال هكا، شفتوها. تاخذوا منها 5 الحبات. وهذه باديانه، اذا كتعرفوها باديانه هذه كيقولوا ليها، غتاخذوا منها 3 الحبات. دابا غادي ندوزو للطريقه. ناخذوا هذا البريق ديالنا، هذا هو البريق السحري ديالنا. ناخذوا هذه القرفه هكا، وناخذوا حرق السوس حتى هو، يعني غادي نلوحوهم هكا ما غندكوهم حتى حاجه. 5 الحبات ديال هاد لسان الطير. وهنايا غناخذوا 3 ديال دوك الباديانات، غير 3 كافيين، 3.
يعني هاد المكونات راه كلهم هادشي ضروري تغسلوهم مزيان، حيت كتكون فيهم الغبرد. تغسلوهم مزيان وخليوهم حتى كينشفوا. هانتوما هذا غادي نديرو 3 دراهم كلها تقريبا بحال هكا. وناخذوا الماء، يعني هذا غير الماء عادي بارد بحال هكا. تقدروا كاع تدفيوه. انا هنا خلطت الماء بارد مع الماء سخون. انا غنضيف شويه، نزيد صافي بحال هكا. صافي دابا غادي نديروهم فوق النار، ولكن النار تكون مهيله باش كيطبخوا على خاطرهم، ودوك المكونات كاع كلهم كيطلقوا. كتشوفوا هي البوطه شعلتها، ما تقدروش كتبان لكم ولا لا. نقربها لكم تشوفوا. ها انتما بوطه مهيله، ها هو الجهد ديالها بدا مهيله. غادي نحطوا عليها داك البريق هكا، وكتخليوه كيطبخ يعني تقريبا ساعه. غادي تغطي هذا البريق، غتغطيو باش داك البخار يعني ما هاد المكونات كتكون فيهم واحد الزيوت، يعني باش ما طيرش مع داك البخار. كتخليوها مده تقريبا ديال ساعه المكانه، ولكنها عافيه مهيله. كيف كتشوفوا هاد الوصفه هادي راه حنا عندنا في البلاد ديال ماما. يعني المراه ملي كتكون نافسه يعني ضروري كيحطوا لهم هاد المشروب هذا مع السفوف او السليل وكله. كيفاش كيقول لي كيحطوا معاه ضروري باش يعني بالنسبه للمراه النفسه راه هو مفيد لها بزاف. وسميتو في الاول حاولوا جهدوا البوطه شي شويه بين ما يسخن داك الماء من بعد، وصافي وخليوه مهيل حتى كيطبخ. كيف ما قلت لكم مده ديال ساعه ديال المكانه. صافي طفيو عليه الليل قبل ما تنعسوا غادي تشربوا كاس وتنعسوا. يعني ما تشربوا عليه لا ما بارد لا حتى حاجه، كي تشربوه نعسوا. كتشوفوها هو داك الوصفه ديالنا هي تصفات. ها هو يعني كلشي هبط لهنا. من دابا غادي نصفيه. هاد الوصفه راه غير هاد الصباح شربها الوالد ديالي، تا هو كان مريض شويه عيان، شربها وراه الحمد لله. يعني شويه يعني بدا كيرقى، حيت يلاه بدا كيشربها. نتوما تقدروا تداوموا يعني كل صباح تشربوها. ريحه ديك ريحه القرفه وداك الخرقوم باللي راه مفيد بزاف يعني كاع الامراض كيصلح ليه. غادي تشربوه. هذا الوصفه هذه غادي تشربها راس يعني صايبتها الام ديالي حتى هي يعني ضربها شويه د البرد. هانتوما غادي تشربوا باش تاكدوا كي جاك زوين لذيذ. والله الا بنين، قرفه بنينه. داكشي هو راه زوين، يعني المذاق ديالو راه زوين، ما تخافوش منه. عندكم ما تخافوا. يلا خوتي شكرا لكم. ودابا غادي نوريكم داك البريق ملي دابا بدا بغى يغلى ليا. غتشوفوه معايا كيف نكملوا المرحله الاخرى. كتشوفوها هو بدا كيغلى، يعني انا راه مازال مجهده عليه البوطه يعني بما يغلى شي شويه. وباش نصح لكم واحد المعلومه راه دابا عاد قالتها لي الام ديالي، غتخليوه يطبخ مده نصف ساعه تخليوه يغلى. وملي تشوفوا داك الماء يعني كينقص غادي وكيهبط، غادي تضيفوا عليه ماء سخون، يكون سخون حتى يوصل لهذا الحد هذا. صافي خليوه يغلى غير واحد شي شويه وطفيه. ويعني بقى تشربوا يعني من الليل كيف ما قلت لكم، تشربوه يعني كاس من الليل قبل ما تنعسوا. ما تشربوش عليه الماء بارد. وملي يعني تشوف ما بقاش بقات فيه تقريبا قيمه كاس او نص كاس صغير، غادي تزيدوا عليه الماء بارد، تزيدوا عليه غير الماء بارد وتخليوه حتى لا غد ليه تاني. وتطبخوه نفس الطريقه، يعني كتطبخوه نفس الطريقه وتشربوه تاني نهار اليوم تاني كتشربوه. وملي كيسال لكم كيبقى لكم فيه تاني شويه ديال الماء، كتزيدوا عليه الماء بارد تاني وتبيتوه اليوم الثالث، اليوم 3 ايام. هاد الوصفه هذه يعني راه المكونات راه صالحه مده 3 ايام.
مده 30 تقدروا حتى 4 ايام تبقاو تضيفوا الماء كل ليله ولا غد لي طبخوها. وإلا كيبان لكم المذاق ديالها ما بقاش فيه داك الجهد، صافي كتلوحوا يعني صافي كتلوحوا وتقدروا ثاني تجدوا المكونات، يعني تجدوا المكونات من جديد. كيف كتشوفوا ها هو بدا كيغلى. انا غادي نقص ليه البوطه بحال هكا، يعني هادشي ما غاليش بزاف، هادشي تقريبا غير شي 5 دراهم هادشي بالكامل. صافي دابا غادي نغطيوه هكا نخليوه يطبخ على خاطرو مزيان. وكنتمنى هاد الوصفه يعني تنال اعجابكم وتفيدكم، راه غير جربوها، راه مجربه، حنا راه ما كنستغناوش عليها. وكنتمنى الشفاء لكاع الناس اللي ما كنتمنى لكم الشفاء. وشكرا لكم على المشاهده. وإلا عجبكم لا فيديو ما تبخلوش عليا بلايك، واللي دخل معنا جديد القناه كنقول له مرحبا والف مرحبا. ما ينساش لي الاشتراك مع تفعيل الجرس، هذا فضل وليس امر. وشكرا لكم على المتابعه.